بسم الله الرحمن الرحيم. نبداو النظمه ديالنا الثانيه. 2 إكس زائد 3 إكغيك كتساوي 27 و 5 إكس زائد 4 إكغيك كتساوي 50. اذا كما تلاحظوا هنايا عندنا المعامل ديال جوج ديال اكس هو جوج، المعامل ديال اكس في المعادله الثانيه هو 5. اذا دائما نفكر وندير في بالي انني خصني نجمع هذه المعادله مع هذه المعادله وتعطيني يمشي واحد المجهول، اما اكس اما إكغيك. دونك باش نحنا نحيدو داك الاكس اولا نحيدو إكغيك كنضرب هاد المعادله الاولى في المعامل ديال المعادله الثانيه اللي هو 5، وهاد المعادله الثانيه كنضربها في المعامل ديال اكس اللي هو جوج هنا. وباش يكون عندي مجموع عددين متقابلين كنضرب في ناقص 5، اما نضرب في ناقص 5 في هاد المعادله الاولى اولا نضرب في جوج هنا في هاد المعادله الثانيه، اولا نديرو العكس نضربو هنا في 5 ونضربو في ناقص جوج. كما اننا نفكروا في إكغيك نقدر نمشيو كذلك في المعامل ديال إكغيك. عندي هنا 3 وهنا عندي 4، ممكن نضرب المعامل في المعادله الثانيه في ناقص 3 والمعادله الاولى نضربها في 4. يعني المعامل ديال الاولى كنضربها في المعادله الثانيه، والمعامل ديال المجهول في المعادله الثانيه كنضربها هنا. كيف ما كنخدم على اكس ممكن نخدم حتى على إكغيك. انا اختاريت انني نخدم على اكس، نتوما ممكن تخدموا على معاملات ديال إكغيك. اذا ضربت في ناقص 5 المعادله الاولى، ناقص 5 في 2 ناقص 10، ناقص 5 في 3 ناقص 15، ناقص 5 في 27 كتساوي ناقص 135. وهنا 2 في 5 إكس كتساوي 10 إكس، و 2 في 4 إكغيك كتساوي 8 إكغيك، و 2 في 50 كتساوي 100. إذا كما كتلاحظوا عندي هنا ناقص 10 إكس وهنا عندي 10 إكس. إلا جمعت هاد الحد الأولاني مع الحد الثاني إكس غادي تمشي، ناقص 10 إكس هنا 10 إكس غادي يمشيو. ناقص 10 إكس زائد 10 إكس 0، ناقص 15 إكغيك زائد 8 إكغيك كتساوي ناقص 7 إكغيك، وناقص 135 زائد 100 كتساوي ناقص 35. إذا هنا درت عملية ديال الزائد، وحصلت هنا على المعادلة من الدرجة الأولى على شكل إكس إيكال بي إكس إيكال بي على إذا إكغيك هنا غتساوي ناقص 35 على ناقص 7، يعني أن إكغيك غادي تساوي ليا 35 على 7 كتساوي 5. ودائما كنحتفظ بواحد الروبير كما قلت لكم في النظمة الأولى، الروبير إما هذا أو ناخدو هذا اللي بان لكم سهل. اللي بانت لكم سهل المعادله اللي بانت لكم سهله خذوها. نكملوا. إكغيك كتساوي 5، دونك غادي نشدو هنا هاد إكغيك اللي كتساوي 5 ولات معلومه عندنا. نحاول نمشيو نقلبوا على هنا في هاد المعادله. هنا إكغيك هاهي غادي نحطو في بلاصتها 5 هاهي. هاد الفراغ يعني الضرب. انا درت نجمه 3 مضروبه في 5، 3 مضروبه في 5 اللي كتساوي إكغيك كتساوي 5، دونك 3 مضروبه في 5. ودائما هنا غادي نبقى نبحث على المجهول اللي هو 2 إكس زائد 3 في 5 كتساوي 27. إذا إكغيك دائما كتساوي 5، وهنا 2 إكس كتساوي زائد 15 كتساوي 27. دائما إكغيك كتساوي 5، و 2 إكس كتساوي 27 ناقص 15. دائما إكغيك كتساوي 5، وهنا إكس كتساوي 27 ناقص 15 هي 12، يعني إكس كتساوي 12 على 2، يعني إكس كتساوي 6. هنا المعادلة على شكل إكس إيكال بي، يعني إكس إيكال بي على ساوي إكس إيكال 6. إذا حل هذه النظمة هو 2 6 إكس إيكال 6، دونك 6 إكغيك كتساوي 5 هنا. 2 إكس إكغيك ممثل ب 6 5. بعد التحقق من النتيجة ممكن نوضعو في بلاصة إكس نوضعو 6، في بلاصة إكغيك نوضعو 5 في أي معادلة من هاد المعادلات اللي كتشوفونا، إما هادي أو هادي.
انا خديت هادي، ممكن نتوما تاخدوا هادي وغتلقاو نفس النتيجه اللي هي 50. جوج في 6 جوج في 6 زائد 3 في 5 جوج في 6 12 زائد 3 في 5 15. المجموع كيساوي 27. دونك النتيجه ديالتي صحيحه. نمر الى النظمه الثالثه، هي شيئا ما اصعب من الثانيه. كتعطيكم على شكل عدد كسري. دائما النظمه اللي كتكون هنا نعطيكم على شكل عدد كسري، حاولوا انكم دائما تخلصوا من هذا الكسر هذا. كيف ذلك؟ حنا غادي نشوفوا. اذا النظمه عندنا هي هذه، غادي نحاولوا نوحدوا المقامات. انا عندي جوج وانا عندي 3، شنو هو المضاعف المشترك بيناتهم؟ هو 6. او نوحدوا المقامات بضرب جوج في 3 وضرب 3 في 2. توحيد المقامات. ضربت هنا جوج في 3 حتى الفوق حتى البسط كنضربو في 3، وهنا غنضرب في 2 حتى البسط غنضربو في 2. وإنما مني كنضرب 3 في هذا البسط، راه هاد 3 كتكون معامل إكس وحتى واحد، معامل واحد وناقص واحد. كذلك هنا 3 كنضربها في 2، إذا حتى في البسط كنضربو 2 في إكراك و 2 في واحد. قالت لي هنا 3 مقسوم على واحد. دونك الا بغيت نوحد المقام تيكون عندي نفس المقام اللي هو 6، خصني نضرب واحد في 6. دونك 3 خصني نضربها في 6. نفس الشيء هنايا بالنسبه للمعادله الثانيه. دائما 6 والمقام واحد. هنا غتكون جوج على واحد، خصني نضرب هنا في 6 في المقام، حتى في البسط غنضرب في 6. غادي نحصل هاد النتيجه. دونك ضربت هنا في 3، حتى هنا غنضرب في 3 ونحصل على 3 إكس ناقص 3. هنا ضربت في جوج، 3 في جوج، حتى هنا غنضرب في جوج ونحصل على جوج إكراك زائد جوج تساوي المقام ديال 3 هو واحد. غنضرب واحد في 6 حتى الفوق خصني نضرب في 6، 18 على 6. نفس الشيء بالنسبه للمعادله الثانيه. نضرب هنا في 2، دونك حتى الفوق خصني نضرب في 2 غنحصل على جوج إكس زائد جوج. وهنا غنضرب في 3 حتى الفوق خصني نضرب في 3 في البسط ونحصل على 3 إكراك ناقص 3 تساوي هنا جوج المقام ديالها هي واحد، غنضربو في 6 حتى الفوق خصني نضرب في 6 وكتولي عندي النتيجه هكذا. اذا هنا ملي كيكون عندي واحد القاعده كتقول ان ا على بي يقال سي على دي، ا على بي يقال سي على بي، يعني ان ا يقال سي. دونك ان هاد البسط اللي هو 3 إكس ناقص 3 ناقص جوج إكراك زائد جوج كتساوي 18. و 6 غادي نحاول نختزلها. ونحصل على النتيجه 3 إكس ناقص 3 ناقص جوج إكراك ناقص مضروبه في جوج إكراك ناقص جوج إكراك ناقص مضروبه في زائد جوج كتساوي ناقص جوج. اذا هاد ناقص راه كتدخل لهاد البسط كامل تساوي 18. نفس الشيء جوج إكس زائد جوج ناقص 3 إكراك ناقص في ناقص زائد 3 تساوي 12. واختزلنا ب 6. نجمعو أعداد ونحصلوا على هاد النتيجة 3 إكس ناقص جوج إكراك ناقص 5 غتمشي لهاد الجهة اليمنى غتولي زائد 5. وهنا جوج إكس ناقص 3 إكراك جوج زائد 3 جوج زائد 3 كتساوي 5 غتمشي للجهة الأخرى تولي ناقص 5. وغادي نحصل على هاد النتيجة 3 إكس ناقص جوج إكراك كتساوي 23 وجوج إكس ناقص 3 إكراك كتساوي 7. إلا لاحظتوا أن هاد النظمة أصبحت الصيغه ديال النظمه الثانيه اللي حاولنا نخدموا عليها قبل ما ندوزو لهاد النظمه الثالثه. لاحظتوا هنا عندي 3 وهنا عندي جوج. دونك هنا فاش خصني نضرب؟ نعم في ناقص جوج. وهنا فاش خصني نضرب؟ في 3. اولا نضرب هنا في 2 وهنا نضرب في ناقص 3. اذا نلاحظ انا غير هاد جوج المعاملات ديال اكس.
ما نخدمش بالمعاملات ديال إيكغيك، ممكن نخدم بهم ولكن كتلاحظوا هنا عندي ناقص، دايما الحاجه اللي فيها ناقص حاولوا انكم تبعدوا منها، ممكن تغلطوا في الحساب. دونك نكملوا، لاحظوا معايا ضربت هنا في ناقص جوج، فوالا. وهنا فاش غادي نضرب؟ نعم في 3، وغادي نحصل على هاد النتيجه. ناقص جوج في 3 إكس ناقص 6 إكس، ناقص جوج في ناقص هي زائد 4 إيكغيك، ناقص جوج في 23 ناقص 26. بنفس الطريقة 3 في جوج إكس 6 إكس، 3 في ناقص 3 إيكغيك كتساوي ناقص 9 إيكغيك، و 3 في 7 كتساوي 21. نكملو. إذا كيفاش حصلنا على هاد ناقص 5 إيكغيك؟ نعم جمعنا ناقص 6 إكس مع 6 إكس مشات زيرو، وجمعنا 4 إيكغيك ناقص 9 إيكغيك كتساوي ناقص 5 إيكغيك، وجمعنا ناقص 26 زائد 21 كتساوي ناقص 5. إذا اختزلوا بناقص ناقص وناقص تمشي، تبقى لنا 5 إيكغيك كتساوي 5. ودائما هنا شنو قلت لكم؟ دائما كنحتفظوا بلو روبير. كنطلع لهنايا المعادله بجوج وكنشوف شكون هي السهله فيها كنحطها. اختار نتوما، انا اختاريت هادي، نتوما ممكن تختاروا هادي، مكاينش مشكل. اذا كما قلت لكم حنا نبقاو دائما تفكروا ان هذا ستا روبير بحال شي شاهد كنحتفظوا به، كنحطوه راه ما نوجدوا واحد المجهول باش نخدموا به في المعادله ديالتنا الاصليه اللي ولات اصبحت اصليه هي هذه. كملوا. إيكغيك كتساوي 1، إذا ناقص 5 إيكغيك كتساوي ناقص 5، يعني إيكغيك كتساوي ناقص 5 على ناقص 5، أو كتساوي 5 على 5 يعني كتساوي 1. نعوضو دابا ملي حصلنا على إيكغيك نجيو نعوضو هنايا باش يبقى عندي مجهول واحد. 2x moins 3 fois 1 ça veut dire 3 égale 7. إذا أصبحت لدي 2x ناقص 3 كتساوي 7، ناقص 3 غادي تمشي لهاد الجهة اليمنى غتولي زائد 3، 7 زائد 3 كتساوي 10. y كتساوي 1 و x ستساوي ماذا؟ نعم هذه على شكل ax égale b، يعني x égale b على a دائما، x égale 5. إذا حندمج الزوج x 5 y 1. بعد التحقق تحصلون على النتيجة صحيحة. شكرا على انتباهكم، كنتمنى أنكم تتابعوني في الفيديوهات المقبلة لتهيئ امتحانات الجهوي للسنة الثالثة إعدادي. شكرا.